السلام عليكم أخ جليل، أعضاء مجموعة، كيف حالكم؟ إن شاء الله نضيف يعني صنف من الشعر العامية أو الشعر الغنائي ولا تسميه الزجل المغربي. أبيات كتقول: أنا صادق في كلامي، أنا صادق في كلامي وباغي نعيش المعقول، أنت وردة قدامي بها يتم المكمول. شحال تسنيتك في أحلامي وكان لي كان مقبول، شفتك شمس أيامي خليتي بالي مشغول. عافاك الله يهديك، أنا صادق في كلامي، خليني نوصف ليك مشاعر حبي واهتمامي. عيني أشوف بعينيك وتفسر أجمل كلامي، وندير يدي في يديك يا فرحة عمري ويامي. نيتي نية جدادي وكلامي ما فيه كذوب، انتي همسة فؤادي جميلة وما عندي هروب. قلبك منور وغادي وعينك تسقي القلوب، تعالى يا الطير الشادي الحب علينا مكتوب. شكرا.